سيادنا، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديده، حلقة واعرة ديال الكاميرا cachée. caméra cachée هذا برنامج كنديروا فيه كاميرا العباد الله، كنعلموهم وكنقولوا لهم راه حنا كنديروا لكم الكاميرا الخفيه. علاش سميناها الكاميرا cachée؟ حيت الكاميرا عندها علاقة بالخبز، وكل واحد فينا كيقلب على خبيز في هذا الوقت هذا. وعلاش سميناها caméra cachée؟ لان كنعطيو ال cachet لعباد الله، كاع اي واحد صور معنا كنعطيوه ال cachet ديالو. ما تصافيوش وبقاو معنا باش تعيشوا معنا لحظات ما فيها ما يتشاف. مرحبا بكم الاخوان، كما كتعرفوا عرفتوني علاش جبتكم هنايا. علاش؟ جبتكم هنايا باش نشرح لكم كيفاش غادي نديروا لهاد caméra cachée. هذه caméra cachée غنديروها لك انت، وين هي في الاصل لمن حنا دايرينها؟ المتفرج. هذاك اللي كيتفرج فينا في التلفازه. نعم. هذاك هو اللي دايرين لي حنا caméra cachée. غنسولك وانت ما غتعرفش تجاوب، وهذا غيجي هو اللي غيجاوب وغتلاح عليه وغتشابك، وإني عندك تفوت فيه شي ضربه لا. ولا شي حاجه. لا. وإني خاص الناس يثيقوا بينا. يثيقوا بينا. هذاك اللي كيتفرج فينا خاصو ما يعرفش بينا راه حنا دايرينها كان. اكون هاني. ها؟ اكون هاني من جهتي انا بعدا، اكون هاني. صافي. صافي يا سيدي. نعول عليكم. عول عليا على الله. ايوا يلا سيدي، تبارك الله عليكم. واسي سعيد، وعندك تكون صورتي هادشي يتفرجوا فينا، والله يحفظك، ولا ما تصورش لينا هادشي الله يحفظك. الله يبارك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وكي داير شريف؟ بخير؟ لا باس، الله يحفظك. اسمح لينا هجمنا عليك، عندنا واحد المسابقة في هذا رمضان هذا، كنسولوا الناس واللي كيجاوبنا كنعطيو واحد الجائزة. وسؤالات ساهلين ماهلين. يا خاص. خاصك عاد تخدم شوية الدماغ، ياك ما صايم وبنتي ليا سخفان. نقولوا تسحرت ودابا باقي ما الزواكا بحال صايم وصافي. ناوي تغدى وصافي. قول لي يا شريف، عندنا اسئلة سهله، سلطني عليك الله بحال درب الحلال. ربي يخليك، ربي يحفظك، ربي يخليك ويسترك ويحفظك. الله يحفظك. يا ربي امين. كما قلت لك يا شريف، راه اسئلة سهلة والله العظيم. السلام عليكم، الله يبارك. عليكم السلام ورحمة بنتو الله. ليا كتصوروا، جيت بغيت نريح معاكم، الله يجازيكم بخير. نبداو في السؤال الاول. نبداو اسيدي. السؤال الاول كيقول: الا كنتي غادي في الطريق وشعل لك الضوء الاحمر، واش توقف ولا تزيد؟ يلا هو السؤال ساهل هذا عالم. نزيد. ها؟ نزيد. تزيد. نزيد، هذا هو جاوبني. تيقن. واخا سيدي، انا ممكن نسولو الاخ مرحبا يجاوب الاخ. السؤال راك سمعتي، كنتي غادي في الطريق وشعل لك الضوء الاحمر، واش تزيد ولا توقف؟ شعل الضوء الاحمر. شعل لك الضوء الاحمر، واش تزيد ولا توقف؟ لا نوقف. ها؟ نوقف. الجواب نهائي. نهائي. غادي في الطريق شعل لك الضوء الاحمر. نوقف. توقف. نوقف. تزيد. اذا الجواب الصحيح هو اللي قالوا لنا الاخ، هو اللي قال لنا الاخ: الا كنتي غادي في الطريق وشعل لك الضوء الاحمر كتوقف. وكما كتشوفوا واش الراجل ديال الودن هذا وقيعته؟ هو اللي كان في الاول، درنا معاه المسابقه، ولكن ماشي راجل. جاب الله هذا وهو اللي جاوب. انت والله ما راجل، صحتك والله وراحتك. هذا بعد مني. لا، صحتك انا وراحتك. ديك راه 100 يدوني عفودني تطلق 100 دابا درهم. خاصك عاد تفهم اشريف، اشريف، اشريف. دابا الاسئلة راه باينه، هو اللي جاوب هو اللي رفع. هو اللي قال لي فودني، قال لي فودني. والو، طلع انت واقف انا، هو اللي قال لي فودني، قال لي راه دابا داك الشيء انا كما كتشوفوا الاخوان، الكاميرا اللي درنا، الكاميرا هذه هانتوما كتشوفوا في الفوضى وهاد الروينه اللي ناضت، هاد الشيء اللي بغينا حتى حنا، بغينا عاد نوض باش الجمهور ما يعيقش، باش الجمهور ما يفهم فينا حتى حاجة. ها هما مضاربين، ها هما مشانقين، والالاف كيتو.